اللهم يا واسع العطاء، يا دافع البلاء، يا سامع الدعاء، اللهم في تدبيرك ما يغني عن الحيل، وفي كرمك ما هو فوق الأمل، وفي حلمك ما يسد الخلل. اللهم لا تكسر لي ظهرا، ولا تعظم علي أمرا، ولا تكشف لي سترا، ولا تفضح لي سرا. اللهم إن عصيتك جهرا فاغفر لي، وإن عصيتك سرا فاسترني يا ستار العيوب، ويا غافر الذنوب. اللهم لا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسجونا إلا فرجته. اللهم إن في تدبيرك ما يغني عن الحيل، وفي كرمك ما هو فوق الأمل. يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لا منجا ولا ملجا إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم لك هذا الدعاء، ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان.